السلام عليكم، كيفكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا الفيديو لليوم. الفيديو لليوم هو تسليك بامتياز، بس ايش تسليك راح يعجبكم، يعني تسليك مو طبيعي. ما راح اطول عليكم، like و share، اضغطوا زر ال subscribe، وفعلوا زر الجرس، وصلونا ل 1000 مشترك. يعني ايش بكم يا شباب؟ وبس وصلت ل 1000 مشترك والله لاعلن عن جائزة سر خاطركم، عرفتوا علي؟ ويلا مع الفيديو. شوفوا لي هذا الانجليزي. عمر سرعت مع القنم، طبعا سرعت مع القنم. والله انت من وين بتفكر كل الهبرة هذا؟ انا جبتي لما كان عمري 10 سنين، كان في عند جدي تقريبا 50 راس. زمان هذا شيء كثير. المهم كان في ثلاث او اربع روس معلمات محطوط في رقابهن راس. هذول ممنوع حاجة تشبهن، لا ينضم ولا يندبه، هذا الرأس مقدس. فكنا نبعد عنه، بس بقى الحلال كنا نجيب اسحالة شو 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 كل يوم نحلبهن، نشرب حليبهن، نسوي من حليبهن جبنة، نسوي من حليبهن لبن رايب، كل حاجة. لا ملينا ناكل لحمهن. حلال حلال نقدر ناكله، كنا بناكله الحمد لله رب العالمين. الحين انقلبت الموازين، صرت انا راعي الحلال، جدي باع الحلال، حط محله مرة كبيرة، ما ودي كل هالشوشرة والريحة. الحين كريستينا صارت مسؤولة عندي على الحلال، هي ترعاهن وهي تصرف معهن، والحمد لله رب العالمين. أنا من فوق big boss بجيب الهب. يعني والله العظيم هالزلمة اسطوري اسطوري، رهيب رهيب بالمرة. يعني انا من فوق big boss. شوفوا لي هالبنت اللي عن جد هذا بصح له ترند، هذا بصح له ترند. والترند وينه؟ بس وصل الشغلة للعالمية، هذا اسمه ترند. يعني الأغنية تبعتها، طبعا نحن ما بنفهم شيء منها، بس هي ضربة الزنبور هي مشهورة بشكل غريب عجيب. لما حتى صاح الجمهور كله قبله، ما بعرف ايش السر، يعني ورا هي ما بعرف. A few moments later. شوف اسلام يا فوزي، عندنا طالعه هنا، بقول لك انا صارفه فلوسي على روح الحاجات يا دي. بشار. يلا هوب بينا فولتر، حط لي اول درجتين اوريو اوريو. ما الصوب الثاني؟ اوريو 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 يا فلتر، اوريو، بقول لك اوريو يا فلتر، اوريو اوريوز اوريو اوريو اوريو. لازم ازعق يعني. كوكا كولا كوكا كولا ستاربكس نوتيلا برينجلز يا ولا سنيكرز. ايوه بقى، ويلا بقى كي اف سي كي اف سي كنتاكي، ها كي اف سي كي اف لا ولابسه احمر يعني كمان. كي اف سي كي اف سي يا فلتر بقى يا فلتر. الله عليك الله عليك يا زلمه. انت عرفت مين ابو قلب؟ ادوني فرصه اخرى. كي اف سي كي اف سي يا فلتر يا فلتر كي اف سي. يعني لا انت مالكش الا ام جسر يا فلتر. كي اف سي كي اف سي كي اف سي كي اف سي. هو بقى ابتديت ازهق، خلقي ضيق يا فلتر. كي اف سي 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 كنتاكي كي اف سي كي اف سي كي اف سي كي اف سي يا فلتر، كي اف سي يا فلتر بالذوق. كي اف سي، بقول لك كي اف سي يا فلتر، كي اف سي كي اف سي كي اف سي كي اف سي كي اف سي. فلاتر دي محتاجة طاقة ومجهود، مش عندي، ها مش عندي. كي اف سي كي اف سي يا فلتر. لا اتخنقت خلاص. يعني من اول فيديو عم بصيح فلان يا اسلام يا فوزي، هذا اللي بعلق على الفيديوهات اللي يعطوه جائزه. يعني مفهوم انه المنتجات اللي عم تطلعيها مقاطعه، عم تقولي انا صرف فلوسي على هيك شغلات، بس يعني ضل الفيديو مهضوم. يعني قولي هالشاب وهالنابغه. طلعنا نشتري، تمام. قلت له قد ايه حقها؟ قال لي 100,000. قلت لحالي ما بدي اشتري انا، يعني انه بس 100,000، يلا انه رح اقول له 90 50 مشان عجزه على اساس. قلت له انه انا 50 بدفع حقها. قال لي انت عم تتحداني؟ قلت له لا 50 بدفع حقها، جاهز انا. قام قال لي يلا هات 50، فانا عم طلع، لا فانا عم طلع 50، عم طلع 50 لهذا، قام سحبهم قال لي هات انا بعد. لك يا ابن الحلال طول بالك، ما بدي اشتري. عمل هيك ضبهم بجيبته، والله ضب اكثر من 50 يمكن. حملنا حالنا رحنا تحت جسر الرئيس والله، وما كنا نلاقي هيئة. قام وقفنا على كشك. هي بفرجيكي قديش يعني هون هذا شامي مبين عليه شامي، تمام، بفرجينا انه احنا مطنبرين ومخورفين. قال شو بيجي بيحكي لي؟ قال قديش جبتها؟ قلت له 50,000. طلع فيني هيك مثل قرفان، قال بيقول لي بتعرف انا قديش جبتها؟ قلت له قديش؟ قال لي مع مشاط واللي احسن منه. انا كنت جايبه استعين فيه انه هو لابس عسكري، يعني انه بيروح بخوفه على اساس. قال لي انا جايبها ب 20000، صرت اضرب حالي تحت جسر الرئيسي، قاعد اشتري منها هي اضعف ماكينة بالعالم. ها هي اعلان مجانا. انت ليش جبتها؟ ليش شو ببالك؟ بدك تعلم حلاقه ولا شو الترتيب؟ شو خطر لك؟ يحلق الاولاد الحارة والله. ليه مصاري؟ يعني ايه بس دقونه بحلق، ما بعرف احلق شعر. فهمت شلون؟ انا اسمي هاني جركاس، فهمتي؟ شرفنا. على راسي والله. انا بغني تمام. بيك شجاع؟ لا ما حد شجعني الحمد لله، كل ما اغني بقول السكوت. والله جرب غني. سمعني، ما خص بدك سمعني. يا من هوى والله صوته حلو. الله الله. كيف السبيل. لا انا اول ما تزبط عليه الرياكشنات. روحوا من هون. رجع غني كملي، بدي اسمع. بقول انا مصور. تضحكوا. انت لا تحكي له ضحكني وما مو بيدي. لا تضحكوا، يلا فتنا بالجد، غني. بس بجد على الاصلي رح غني. امان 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 امان، قول اوف. ايه امان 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 يا حبيبي. الله. امان. ما كل من ذاق الصبابة مغرم، من لم يذق طعم المحبة ما مرض. أنا يا سعاد، أنا يا سعاد، بحبل ودك والذكرى واثق، أنا واثق يا با يا با يا سعاد. تقريبا يا أخي الله يطعمني هيك رفقة أنا كمان ويقولوا لي أنت صوتك أحلى صوت في العالم. طبعا أنا صوتي أحلى صوت في كل المجرة. بيجيكم نهار بتسمعوا صوتي. يلا ما راح اطول عليكم، خلص الفيديو لليوم. لا تنسوني من دعمكم، like و share اذا وصلنا هلا هلا والفيديو عجبك، like يا شباب، like واشترك، ويعني زبطنا، زبطوني شو ازبطكم. Peace out.